السلام عليكم. في الحلقة الرابعة من حلقات معالجة الصورة الرقمية بواسطة برنامج جيم. من بعد الحلقة الثالثة اللي شفنا فيها لي زوتي دو ترانسفورماسيون، في هاد الحلقة غنشوفو لي زوتي دو سيليكسيون. لي زوتي دو سيليكسيون من بين العناصر المهمة في برنامج جيم. كاينين هنا في لابواط اوتي في لاغوش، هنا كاين هاد لوتي هادي ريكتونغولور، elliptique, à main levée, conjugué, sélection par couleur, ciseaux intelligents. دونك هادو تقريبا بين اهم العناصر ديال لي زوتي ديال السيليكسيون. كاينين هنا وكاين حتى في الموني اوتي دو سيليكسيون، غنلقاهم كاملين هنا. غنشوفو دابا كل اليمون ديال لا سيليكسيون الدور ديالو واشنو اللي ممكن ندير به في برنامجيا. دونك نبداو بسيليكسيون ريكتونغولار. سيليكسيون ريكتونغولار كترسم واحد الشكل انفورم مربع ولا مستطيل كوم سا مثلا. دونك كيبقى ندير ليها كوبي كولي. دونك vers un nouveau calque نسيليكسيوني هاد لابارتي. دونك كوم سا كنكون سيليكسيونيت هاد لابارتي، نرجع ليستوريك دانيولاسيون، نرجع فين كنت. واما كان انفيرسي لا سيليكسيون، كنمشي سيليكسيون انفيرسي كندير سيبريمي من الكلافي تتبقى عندي غير هاد لابارتي. دونك كاين جوج طرق، كليك دروا كوبي، كليك دروا كولي، و انفيرسي لا سيليكسيون. داكور، نرجعو دابا بوغ انولي هاد لا سيليكسيون هادي، اما ايشابت من الكلافي اما كنمشي لسيليكسيون اوكين باش نحيد هاد لا سيليكسيون، ونشوفو لوطر اوبسيون ديال لا سيليكسيون اللي هي سيليكسيون إليبتيك اللي عندها نفس البرانسيب ديال سيليكسيون ريكتونغولار. دونك كنسيليكسيوني لابارتي وكنمشي لإيديسيون كوبي، إيديسيون كولي، ولا كليك دروا كوبي كليك دروا كولي تيعطيني نوتر اوبجي اللي هو هذا. دونك يمكن نديبلاسيه فين ما بغيت. داكور، رجع للهيستوريك دانيولاسيون، رجع فين كنت. دونك كوم سا. داكور، سيليكسيون اوكين. نشوفو دابا لوبسيون اخرى ديال لا سيليكسيون اللي هي سيليكسيون ا مان لوفي. سيليكسيون ا مان لوفي باغ اكزومبل الا بغيت نسيليكسيوني مانيولمون هاد لا فوتو كنمشي بحال هكا. دونك كيمكن دونك نديديكتي لي بور مانيولمون. دونك كوم سا. دونك كنسيليكسيوني حتى كنرجع للبوان منين بديت لا فوتو. ممكن ندير ليها كوبي كولي، دونك كيما درنا قبيله ايديسيون كوبي كولي. داكور، رجع انولي هاد لي زوبيراسيون، رجع فين كنت. دونك سيليكسيون اوكين. نشوفو لوطر اوتي ديال لا سيليكسيون اللي هي سيليكسيون. شفنا دابا لا سيليكسيون ا مان لوفي، كاينه واحد لا سيليكسيون اللي قريبه ليها اللي هي سيزو انتيليجون، اللي هو كيهنينا من لا سيليكسيون. نختارو لا سيليكسيون سيزو انتيليجون. دونك كيهنينا من الديديكسيون ديال لي بور، يعني الا كليكيت في هاد البوان كليكيت في هاد البوان هو اوتوماتيكمون كي سيليكسيوني لي بور، كيديديكتي لي بور اوتوماتيكمون. دونك داكور، نشوفو لوطر اوبسيون ديال لا سيليكسيون اللي هي لا سيليكسيون باغ ولا لا سيليكسيون كونجوغي. لا سيليكسيون كونجوغي هادي واحد لا سيليكسيون واحد لابارتي من لا فوتو سولون لا كولور. بحال مثلا كليكيت هنا ودرت سيبريمي غيمشي غير هداك لا كولور، الا كليكيت هنا كيمشي غير نفس لا كولور. نشوفو لوطر اوبسيون ديال لا سيليكسيون اللي هي سيليكسيون باغ كولور. هادي العكس ديال سيليكسيون كونجوغي، هادي كتسيليكسيوني لا كولور ولا كولور اللي قريب ليه، يعني الالوان متشابهه. دونك شوف كليكيت هنا سيليكسيوني هاد لا كولور وهاد لا كولور اللي شافو انه قريب ليه. كاين واحد ليليمون مهم في لا سيليكسيون كونجوغي اللي هو سوي. الا بغيت نفورسي على اللوجيسيال انه يسيليكسيوني حتى لي كولور اللي قرابين ليه، كنمشي للاوتي، ها هي في لاغوش اوتي، كنزيد في السوي ونعاود نكليكي. خلال هاد السوي كيمكن ان اللوجيسيال يسيليكسيوني لا كولور ولي كولور اللي قرابين ليه. دونك كل ما كنزيد في السوي كل ما حتى هو كيزيد يسيليكسيوني لي كولور. دونك الا درت دابا سيبريمي غيعطيني انه سيبريما لا كولور ولي كولور اللي قرابين ليه. كاين ان اوتر اليمون اللي هو مهم، هو اشنو ممكن نديرو عاوتاني بهاد لي زوتي دو سيليكسيون. دونك كيمكن نرسمو بعض الاشكال، مثلا السيليكسيون ريكتونغولار ممكن نرسم بها واحد الشكل، ممكن هاد الشكل نعطيه واحد الرومبليساج من لي زوتي دو بانتور، مثلا نشوفهم في حلقات جايه.
دونك كوم سا كنكون رسمت هاد الشكل. داكوغ. ممكن نسوبريمي هاد لابارتي باش يعطينا الشكل معندوش الغومبليساج كاع. دونك كوم سا. ونفس الشيء ممكن نطبقوه على لا سيليكسيون إليبتيك، يعني ممكن نرسم الشكل هكا، وممكن نختار لوتي ديال لا بانتور، ممكن نختار لوتي دو بانتور ونلون هاد الشكل. ونفس الشيء ممكن أنني نحيد هاد لي زيليمون اللي في وسط هاد الشكل هذا. كوم سا. وحتى بالنسبة لا سيليكسيون أمان لوفي ممكن حتى هي نرسم بها بعض الأشكال، مثلا تريونغل. ممكن نستعمل لي زوتي ديال دو بانتور رومبليساج باغ اكزومبل. دونك نفس الشكل، دونك ممكن نفس العملية نديرها على هاد التريونغل كوم سا، ونسوبريمي لو رومبليساج ديالو.